السلام عليكم حبوباتي، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. كما العاده ما تنسوش اللايك والاشتراك. هنايا كما راكم تشوفوا راني ندير التنظيف العميق للصالون، راهي كاتاستروف. كنت قاع سامحه فيها، كنت غير نرفد حاجه نحطها فوق هذيك لا بيبيوتيك من صار. هذه هي. هنايا كنت ناشره النابخو نتاع الطابله باه كي نكمل تكون ناشفه. وهنايا شوفوا راني رافده كل شيء، ديجا كنت رافدتهم سيمانه قبل، كنت رافده كل شيء. وهنا كنت غاسله لي زور ونشرتهم، كنت غسلتهم نهار قبل، نشرتهم بعد وليت علقتهم هما الواله. شوفوا نتوما عندكم بنت كيما هذه ويا تروح تلبس الطانو تموت على الطانو. هنا كيما راكم تشوفوا جبت هذا البرودوي تاع الزاج وتاع الغبره تاع الميبل. هنايا راني نخوي في لا بيبيوتيك، راني نحط فوق هاد الطابله نخويها كاع باه كي نمسحها تجيني سهله. هنايا كلشي خويته، وهادو غسلتهم، هاد المواعين غسلتهم نشفتهم عندك باه رديتهم في البيبيوتيك. شوفوا هنايا الغبره باسكو نضل حاله تيق، انا نسكن 5 ايام وعندي واحد الحموين ما نحكي لكمش كاتاستروف. الوغ هنايا راني نقي فيه هاد الزاج تاع ميشلي، راني نقي فيه، راني نمسح فيه بالبرودوي تاع الزاج كما راكم تشوفوا. نقيته من برا ومن الداخل نقيته بيان. هنا كانت السميشه كان الحل شباب حموين بزاف. ما بغيتش نقي الصاله، قلت حتى تبقى 2 جور للعيد باسكو نعرف بلي بنتي غادي تردها لي كارثه. انا غير من العيد قلت شوف شكون يجي عندي سا ديبون عليها، نقيتها ابخي مول العيد نعاود نرفدها باسكو نعرف بلي حتى واحد ما يجي عندي وغادي توسخ لي باطل. هنا كيما راكم تشوفوا هاد الجفافه نقيه باه نحك بيه باش نمسح بها الحيطان رتيله وكاع راكم عارفين معانا نسكن 5 ايام وعندي الميديتي. هذه هي مكاش دار ما فيهاش رتيله، قعدنا رتيله. هنايا درت جافيل ودرت هذا غريزي الامير البلون ريحته شابه بزاف، نستعملها غير هو ولا الموف باه نمسح الحيطان. هذه هي كما قلنا التنظيف عميق، باينه بلي غادي نمسح الحيطان وندير بزاف صوالح. الوغ درتها في الفوطوار باش توصل لي حتى البلافون. سيرتو القنوته. وهنا قلعت هاد الكادر كنت ديرتها في الصاله بوغ لا ديكوراسيون تاع الصالون مازال باسكو الدار كي الغوله تاعي ما تشري وخاص ميم انا عندي غير عامين ونص مابا عامين ونص تاع الزواج. سي كل خطره نشري حاجه. درت الصوالح نيسيسير، عاودت الكوزينه، نعاود حاشاكم تواليت صال دو بان، عاودت الاول تاع الدخله، هادو اللي بديت بيهم الواله. ابخي دروك باقي الشومبره تاع بنتي وشومبرتي والصالون، بقي نبقى نشري ديكوراسيون صوالح كما عارفين طوابل، خاصني بزاف صوالح شويه بشويه حتى الحاجه ما تجي في دقيقه. هذه هي. هنا راني نمسح هذوما الغبره. هني وليت وهنايا بدلت الماء ودرت الرغوه باه نكبها في الارض ونحكها بيان. درت فيها غريزيل والجافيل وراني دايره تاني الاومو. كبيتها في الارض
وبديت نحك خلطيتو باه ما يغبنونيش. هنايا كنت نقية قاع الحيطان، ما شاركتش معكم كلشي باه لا فيديو ما يجينيش طويل بزاف. نقيت كل شيء. ابخي هنايا غادي نجبد بالفخوطواغ. ايوا نشفت غاية الارض. ابخي هنا تاني درت منقي باه نشفها كما راكم تشوفوا. هنايا نقيتها كاع صايبو. هنايا كملت وخليتها تنشف. لو طون لي تنشف انا رحت نقي لا صال دو بان، حكيتها ونقيتها باه كي يجي كبشي يجي على النقا. هذه هي كيما هنايا نقيت غدوليه كنت غادي نجيبه الوقفه. وهنايا رحت قصت كاع هادو لي كريم كانوا عندي، هادو كاع معمرين مي ما فيهمش لا دات موينتا. هو يقول لك لا كريم عندها 12 موا، مين تحليها حسبي على 12 موا وقيسيها. هنايا كانوا كاع معمرين جدد. شحال من وحده قصتها. هادو مجهازي راهم قاعدين لي، جبت بزاف. قصت هنايا شحال من وحده قصتها مانيش ديجا كانوا دايرين البلاصه في الصال دو بان. شوفوا كيف زعما راني نوريكم بلي كاع معمرين وجدد. مكوش نستعملهم دي فوا نستعملهم. ميم هادي تاني 12 موا. شي يقعدوا يديروا عندي يدوا لي غير بلاص باطل ما نجمش نستعملهم. ميم هذا الجيل دوش به بلا كريم تاع لو كور. قصت شحال من حاجه قصتها. ميم هذا تاني تاع لو كور تاني ريحته شابه كما راكم تشوفوا تاني معمر. هذا تاني البرودوي حاشاكم تاع التواليت قاطع بزاف ما قديش نستعمله. جاي كيما النظاف قاطع بزاف يحرق. قصته كما راكم تشوفوا بورصه قصتها. وهنايا باليش كيفاش لا فيديو جاني كيما هكذا. المهم هنايا خويت بزاف صوالح. شوفوا راه باقي لي ساعه رحمه ربي سنيت منهم. شوفوا كاع راني دايره الجهه تاع صوالح هذوك تاع جافيل اومو غريزين، ومن راني دايره صوالح تاع مكياج تاعي اللي عندي زياده. وهنايا راني دايره الدونتيفريز والبروسا دون ايتو. وهنايا شوفوا لا فينيسيون. هذه هي كملت الصالون تاعي. شوفوا كيفاش جا. هادو الحوفه ماشي نتاعهم درتهم غير ما بيلامه. هادو تاني جبتهم في جهازي. هما عندهم الحوفات تاعهم في البيج. ماما تكونوا شايفينهم في لا فيديو تاعي الاول اللي تكونوا فرجتوه. شوفوا هنايا صاي بدات تخبل. هذه حاجه الاولى اللي دايرتها. علاه ما نبغيش نفرش الصالون. عبلي حتى واحد ما يجي عندي ولو كان كاع يبغوا يجوا عندي يعيطوا لي في التليفون. هذه هي ديجا دروك راني ندير في هذا المونتاج والصاله راهي كارثه. غادي نخملها شويه. ديجا هي ما راهي بايته عند ماما. الوغ درت هذا دو سوطوريزون ريحته شابه. وهنايا رحت ندير الصابلي تاع بكري. انا درت كاطو تاعي اللي نبغيه وهذا يبغيه راجلي يبغي هذاك صابلي تاع كونفيتور، وانا نبغي تاع شوكولا اللي شاركته معكم في الفيديو اللي قبل.
انا درت الكاطو اللي نبغوه، ماشي ندير هكا كاطو غير اللي جا نديره من بعد ما ناكلهش. هادي هي. ودرت ثاني بنيون، هذاك الكاطو اللي ما يطيبش راجلي يبغيه. هنايا الطابع ما على باليش كاع وين تودر لي، مايت نحوس عليهم ما لقيتهش. ايا درت هيك من هكذا بالبوشون. درت لهنايا هاد التقبه في الوسط باه نعمرها بالكونفيتور، خير موالو. وهنايا شوفوا شحال خرج لي. ما شاركتش معاكم الوصفه، مكاش لي ميعرف صابلي. الوغ هنايا درت كيله تاع كاوكاو، هذا البنيو اللي ما يطيب، درت كيله تاع كاوكاو ودرت ما عبرتش لا كونتيتي تاع كان عندي صابلي، طحنته رديته كي الفرينه. ابخي تاني كان عندي الكفريت تاني طحنته رديته فرينه. وهنايا راني مذوبه شوكولا، وتاني عندي هاد شوكولا ماكسون، خلطتهم كاع ودرتهم ديبول. وهذه هي النتيجه حبوباتي. نتمنى يكون عجبكم لا فيديو، ما تنساوليش اللايك. au revoir، بيزو ما شيري، مي شيري دامور.